أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ما شاء الله سبحان الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله. ما شاء الله. إني لكم منه نذير مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. سبحان الله. ما شاء الله سبحان الله. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم
فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم.